اهلا البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا bien، ان شاء الله تكونوا لاباس. اليوم جيتكم بفيديو جديده، معنا la crème تاع فينوس هذه اللي غنية على التعريف. اليوم حنعطيكم واحد الطريقة تاع استعمال تاعها، اذا مشكم راكم ديروا فيها راكم تراطي وخلاه خلاه، ما حتنقص عليكم المنتجات اللي تبقاو تشريو فيهم للشعر و les masques et tout et tout، et en même temps ما داروش تعملوا في الوصفات الطبيعية ياسر، وهكا الناس اللي يفشلوا وتكودهم وكلش. يعني كعبالنا بلي كل واحد كيفاه، واحد يحب يطول وهو يطلع في روحه، وواحد يحب حاجة واجدة يشراها directement يديرها في شعره. هذه la crème تاع فينوس، كاينه هذه وكاينه اللي تجي هذيك orangée. هذه مخدومة بال beurre de karité تاع فينوس. voilà، crème coiffante وفيها 140 غرام، تسمى ال quantité تاعها ملاحة، تكفيكم plusieurs fois. وش فيها الاخر يا ربي؟ المهم تحكم لكم عام. مخدومة هديه beurre de karité، يعني تليق اكثرية للشعر الجاف. Même الاخرى l'orangée هذيك تقدروا تخدموا بها، نفس تقريبا نفس الفعالية. انا برك نحب هذه parce que ريحتها نموت عليها، ريحتها وتبقى في الشعر ريحه تهبل. استغفر الله يا ربي. Bon، انا عندي هذه نخدم بها. شوفوا يا البنات واش طريقه الاستخدام تاعي، راهي شوية spéciale. انا كي نعود شعري هاو شايح par exemple، ما فيه والو، قبل ما ندوش بساعة ولا ساعتين نحكم هذه la crème اللي جاية texture تاعها كريم، مشها زيتيه، جاية الكريم كيما هي liquide هكا. Pardon، هذه كيفاه جاية. شوفوا، déjà مستخدمة فيها انا كمية تاعها كبيرة تكفيكم plusieurs fois. واش ديروا؟ تحكموا كمية منها وتحطوها غير في les pointes تاع شعركم، في الاطراف تاع شعركم اللي من تحت، يعني في الاطراف هذيك les fourches اللي يجوا محروقين ولا هكا. الناس اللي شعرهم جاف اعملوها، ما تعملوش في الفروه تاع راسكم، évitيوها، اعملوا غير في الاطراف اللي من تحت هذيك وخليوه تقعد ساعة ولا ساعتين، بعد اغسلوا شعركم normal. انا كي نغسل شعري نستخدم في هذا شامبوان كيف كيف تاع ال beurre de karité، مش تاع فينوس، تاع هادي la marque ناتيس ولا حاجة. Bon، هذا كيف كيف بال beurre de karité. Remarquيتها باللي توالم الشعر الجاف خلاه، شعري انا جاف ياسر توالمو à fond. Genre هديه مكتوب فيها باللي للشعر الجاف وال frisé يرطب، هذا تاني يعاون في الترطيب خلا. Bon، ننصحكم تستخدموه هذا باه تكملوا يعني الفعالية تاع شسمو تاع هذا الماسك. وش الاخر يا ربي؟ مهم قلت لكم هذه كي تغسلوا شعركم c'est bon، رايحين تremarquيو واحد la souplesse في شعركم، يولي ارطب في الاطراف هذوك، وتاني تحسوه باللي خفاف، و les fourches هذوك يبداو يتقفلوا هكا، يبداو يرجع شعر normal. وش ندير انا؟ Les fourches لازم تقصوهم البنات، ما تخليوهمش يطوالوا ياسر ولا يبقاو هكا محروقين، parce que رايحين يصعبوا انه الشعر تاعكم يطوال. قصوهم غير من تحت برك شوية خلاه، ماذا بيكم في الليالي البيض، parce que يقولوا باللي ملاحة. استغفر الله يا ربي. وش حنقول لكم تاني؟ ها، واذا حابين انه شعركم يغفى اعملوا واحد الوصفة اللي رايحة نحطها لكم هنا في la chaîne bientôt، تاع خلطه الزيوت، يبيعوا فيها ب des prix غاليين خلاه. انا بحثت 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 ولقيت الوصفة السحريه، تعملوها هذه غير في الفروه و même temps تعملوا هذه في الاطراف تاع شعركم كيما راني قاعدة ندير انا دركا، ودوك تشوفوا شعركم كيفاه رايح يتبدل. كاين ناس يحبوا هديه même ورا ما تدوشوا وكملوا كلش يهزوا كمية صغيرة منها. انا ساعات نديرها، نهز غير شوية برك منها ونعملها في شعري كامل باه تخلي فيه راحة خفيفة وراحة au même temps هكا fraîche، عرفتوها، باه ما تخليوش شعركم يعني شايح وحده. ولا تحبوا تعملوا سيرام، كاين حيد des sérums ولا. المهم انا ما نحبش نستخدم les parfums لشعري parce que راهم يديروا الشيب. Attention البنات اللي يديروا ال parfum directement، يا اما تعملوا brume للشعر يا اما تعملوا هادوما les pommades normales اللي تلقاو فيهم ريحه كيما هكا. هذه astuce خفيفة، ان شاء الله تكون عجبتكم. ما تنساوش تخليوا لي رايكم في les commentaires، جربوها وخليوا لنا رايكم، وديروا j'aime اذا عجبكم الفيديو، اشتركوا في القناة aussi اذا مشكم مشتركين، واستنوني في الفيديو الجاي ان شاء الله و bye.